شد بهذه خير سلام. كيف كيف. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف. عندنا المحل الأول في بوعروة أمام الوكالة تاع موبيليس، والمحل الثاني في لاندريو اللي خاوتنا. طلعوا معنا، راه اليوم جبنا لكم l'affaire وسلعة كوكاو اليوم. سلعة لوز، سلعة لوز لوز، ارحي لوز même 3 D، جبناهم 3 D غير عادي اليوم. نعتنا ما les couleurs، اشكال والوان. ها max de partage، بارطاجيو خاوتنا اليوم ال live تاع اليوم ما تندموش عليه، تابعونا. كاين ثاني في الكوزينة، ها 3 pièces تاع الكوزينة. كاينه ال 1.60 الصغيرة خلاص 1.60 1.20، وكاينه 1.60 2.20. اصبر اصبر باك خليهم يطلعوا. مفاجاة مفاجاة السومه اليوم، كما يقولوا الدراري الصغار مفجعه. مفجعه. زيد طرح لهم هذه، ها سلعه باهيه. طرح لهم، طرح لهم، طرح لهم ال ovale وال rond، يسقسيو عليه بزاف. رانا هنا. السلام عليكم، السلام، مساء الخير، مساء النور، الله يعاونكم، الله يحفظك، ربي يبارك فيكم، مرحبا بكم. تابعونا خاوتنا وطلعونا max partage اليوم. انا jamais طلبت منهم يبارطاجيو، اليوم راني نقول لهم بارطاجيو. لا لا لازم باش ما بارطاجيو خاوتنا، فيها خير ان شاء الله، تستفادوا نتوما، يستفادوا اللي راح تبارطاجيو ولا نستفادوا حنا، يستفادوا كل حنا. قد ما يكون ال partage قد ما نزيدو نحوسوا على l'affaire. اطرح على الشيخ، اطرح. السلعة تاع اليوم qualité. طرح لهم حبات ovale وحبات rond برك، ما تكثرش. اي كاين la quantité. ها صبرهم يطلعوا معنا شوي بك ونديماريو. اروان ديماري ولا ما لا خير، دوك خير وخير. با ما يجيش ال live طويل، قد ما يجي ال live طويل قد ما الزبائن ما يشتيوش ال live طويل. بسم الله على بركة الله خاوتنا. دخلنا ال tapis هذا فيه 1.20 متر على 1.60 متر، تاع شنابر صغار، تاع hall، تاع تحت الطابله، chambre d'enfant. روح نعتلم les couleurs. السومه خاوتنا غير ب 160. ها tapis 1.20 متر على 1.60 متر غير ب 160 الف. شوف الله يبارك، كاين الباش هذه بال doré. زيد نعتلم les couleurs خالي. خاوتنا هذه راهي متوفرة في المحل تاع بوعروه. tapis 1.20 متر على 1.60 متر غير ب 160 الف. كاين تاع l'enfant فيها dessin تاع ولاد، وكاين تاع dessin تاع كبار. ها سقسيتونا على ال tapis الصغير، رانا جبنا لكم منه. ها هذه تاع الولاد تاع la marine. هذو الرسوم قدام، هذو مانيش شافي عليهم اسمهم، فوزي اسمهم سبيدر مان. كاين هذه تاع الارقام، فيها les dessins خاوتنا. ها تابعوا ال live، راهي السلعة اشكال والوان. عايشك خليلي لقري. ارواحي اختي، كاينه غير واحي بك. كاينه هذه تاع فروزن اي مقلبه، وسامي قلت لك عدل les motifs. لازم نقلشوا الزبائن. هاي خاوتنا فروزن وقلب بالكم. ها كاين هذه ثاني في ال rose، وكاينه هذه في تاع ال love الزيت. c'est bon فريناها منه خاوتنا. دخلنا هذا tapis rond كاين 450 420، راه promotion خاوتنا. ها ديروا لنا promotion، درنا لكم promotion. هذا خاوتنا وفي الخشين، ها شعر الله يبارك في الخشين. ها même motif هذا خاوتنا وشعره مش 3 D. ها السومه غير 300,000. ها tapis rond فيه 1.40 متر غير ب 300. حلمني motif يشوفوا حل. روح زيد rapide rapide خالي. خاوتنا جبنا لكم les couleurs الباين في ال marron، ال beige، ال ivoire، cappuccino. ها روح زيد. خاوتنا هذه متر و40 rond دارت 300 الف خاوتنا، ها في ال qualité الخشينه. وكاين هذا الموديل او نفسه هذا في dimension الكبير، هذا في ال ovale دار 450، فيه متر ونص على مترتين. ها روح les motifs كيف كيف، ها نعتلم les motifs واش كاين، بلا ما تحل بلا ما تحل، نعتلم هكذا قبل. اللي نحلو الماشي. نفس les motifs خاوتنا، راي كيما في ال rond كيما ال ovale، نفس les motifs ها. جعت بصح معليش. تحية للناس سطيف كامل. عطينا dédicace ناس Alger، ناس Alger، ناس 16 لازم. من عند ربي عزيز. هذوك لازم. احمد تاع مصر. اقلب لها. زيد ياسر ياسر. قد راه عندك live؟ قال لي من بعد ما يتفرجوا ال live، ها انا الزبائن تاعنا يحبونا، من بعد تلقى les j'aime طلعوا les vues، ما تخافش الزبائن راهم اوفياء، احنا عندنا. هيا زيد راهم هذه الاخرى الشوش باهيه. ولا niche هذه. خاوتنا السومه دارت متر ونص على مترتين غير ب 450 خاوتنا، هاي في ال qualité الخشينه، هاي كانت 600 620 راهي غير ب 450 خاوتنا. زاد دخلنا هذا ال tapis كان يدير 1200 1300، راهو دوك promotion خاوتنا، ها السومه شحال؟ غير 720 خاوتنا، ها 720 برك. ها ارحي اللوز، ها في الشاقي في الخشين، ها les motifs، ها خاوتنا روح عدا جبد لهم les motifs، قلب اخالي قلب. tapis خاوتنا 3 مترات على زوج غير ب 720. ارحي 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 خاوتنا بارطاجيو لنا ال live الله يحفظكم، راهي اسعار اليوم imbattable. راه زيد اجبد لهم motif هايل هذا على بالك، ان شاء الله يبارك. ما تقدرش يرفدها وحده خاوتنا، هذه راهي حبه والله زوج اللي جا بصحته والله يربح. روح وهذوك الاخرين كاين les motifs منهم quantité. زاد دخلنا خاوتنا ال tapis هذا اللي تبغيوه، ها متر وستين على متر 22، هذا خاوتنا في ال qualité المليحه story. ها هذه سلعه شابه الله يبارك. هذا خاوتنا غير ب 280، ها اجبد لهم 280 les couleurs غير القوة. هذه سلعه اخرى هذه، ما يعرفوها السلعة هذه، هذه مش تاع 250 و 220، سلعه روح نعت لهم les couleurs اخالي نعت. خاوتنا من بعد انا نطلق لكم les couleurs في les photos، خيروا بعقلكم واروحوا، مرحبا بالجميع. روح نعت لهم خاوتنا هذه متر وستين على متر 22 في الضوت دارت غير 280 خاوتنا. ها دخلتنا هذه تاع الصالو متر وثمانين على مترتين وثمانين، السومه غير هذه خاوتني في الجلدة. ها تعرفوا السلعة هذه جلد، ها هذه غسلي على روحك مدام بلا garantie. ها خاوتنا السومه متر وثمانين على مترتين وثمانين غير ب 550، لا 750 لا 800 لا 900. ها اجبد اجبد روح جيب مني فوزي باش يشوفوا les couleurs مليح. اسمح لي تشوف الاستاذ قداش السومه هذه؟ 550 برك، ها لا 700 لا 800 لا والو. ها 550 ورحي. ها اللي سقسيتنا وين خاوتنا؟ زغبي المفروشات متواجدين في سطيف، المحل الاول في بوعروه امام وكالة تاع موبيليس، والمحل الثاني في لاندريولي يا اخي هكذاك. ومن جي نهضر نقول لهم les tours. Les couleurs مخيرين بالحبه، جبنا لهم غير اللي يبغيهم. ها راه زيد زيد نعتل نعتل ما يجيش ال live طويل. شو ما شاء الله، هذا design يهضر على بالك. زيد شوفوا خاوتنا، ها باش بال doré هذه واعرة. خاوتنا كاينه la quantité هذه منها، ما تقلقوا ما والو، ها كاينه منها كاينه كمية معتبره. السومه 550 برك. ها زيد نعتلم نعتلم. كاينه هذه في لاندريولي. زيد واش مازالوا les couleurs؟ شو الله يبارك، هذه في الحجرة في ال gris بال doré، هذه شابه بزاف. زيد مازالت ال noir، هذه ال gris هذه هي المفاجاة. خاوتنا كاينه الطابله هذه، خاوتنا، حنا عندنا deux modèles في ال tête-à-tête هذو. ها عندنا الموديل هذا، الكراع يجي جاموس، الحطب تحت في الخشين، éponge D 30. خاوتنا، ال socle تاعو في الكبير. ها هذا قاعدة تاعو تاع fauteuil خاوتنا، ها مع الطابله تاعو غير ب 1600 خاوتنا. ها و les couleurs كاينين، ها les couleurs غدوه، غير غدوه ان شاء الله نوجد لكم les couleurs كامل. خاوتنا، دمتم في رعاية الله وحفظه، نشكركم على حسن المتابعة والاصغاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.